الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على عبده المصطفى ونبيه المجتبى ورسوله المصطفى. أما بعد، فيا معشر المسلمين، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل والتمسك بالسنة المطهرة. عباد الله، إنه قد بذل أسلافنا الصالحون أوقاتهم وأموالهم في طلب العلم ومدارسته، وكانوا يؤثرون السهر في طلب العلم على الراحة والنوم، ويرون ذلك من أفضل القربات. فقال ابن عباس رضي الله عنهما: تدارس العلم ساعة من الليل خير من إحيائها. رواه الدارمي رحمه الله تعالى في سننه. وقيل لبعض السلف: بما أدركت العلم؟ قال: بالمصباح والجلوس إلى الصباح. وقال بعضهم: بالسفر والسهر والبكور في السحر. وقال الخطيب البغدادي رحمه الله تعالى: أفضل المذاكرة أن تكون ليلة. أيها الحاضرون، بل قد يطول مذاكرتهم حتى الصباح، فقد جاء أن بعض من السلف إذا صلوا العشاء جلسوا في الفقه فلم يفرق بينهم إلا أذان الصبح. وقال علي بن الحسن بن شقيق: قمت لأخرج مع ابن المبارك في ليلة باردة من المسجد، فذاكرني عند الباب بحديث أو ذاكرته، فما زلنا نتذاكر حتى جاء المؤذن للصبح. وكان محمد بن الحسن بن الشيباني رحمه الله تعالى لا ينام الليل، وكان يزيل نومه ويدفعه بالماء البارد. وذكر أن محمد بن عبدوس صلى الصبح بوضوء العتمة، أي العشاء، 30 سنة، 15 سنة من دراسة و15 سنة من عبادة. وكان البخاري رحمه الله تعالى يستيقظ في الليلة الواحدة من نومه فيوقد السراج فيكتب الفائدة تمر بخاطره، ثم يطفئ سراجه، ثم يقوم مرة أخرى حتى كان يتعدد منه ذلك قريبا من 20 مرة. وقال أسد رحمه الله تعالى: كنت أبيت عند الإمام محمد بن الحسن بن الشيباني رحمه الله تعالى، فينزل إلي ويجعل بين يديه قدحا فيه الماء، ثم يأخذ في القراءة، فإذا طال الليل ونعست ملأ يده ونفح وجهي بالماء فأنتبه. كان ذلك دأبه ودأبي حتى أتيت على ما أريد من السماع عليه. وقال الإمام النووي رحمه الله تعالى وهو يحكي عن أوائل طلبه للعلم: وبقيت 2 سنين لم أضع جنبي على الأرض، وكان ينام وهو جالس، ثم لا يلبث أن يستيقظ للاستمرار في طلب العلم، ويقول: إذا غلبني النوم استندت إلى الكتب لحظة فأنتبه. وقد قيل: من أراد اللحاق بالسعادة فليترك الوسادة. نفعني الله وإياكم بما في قول السلف وخلقهم من درس وعبرة. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا معشر المسلمين،
قال الله تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أيها المسلمون، هذا الإمام العلامة الحافظ القاري عثمان الداني رحمه الله تعالى يقول بإسناده في كتابه المكتفى عن علي رضي الله عنه أنه قال مفسرا من قوله تعالى: محمد رسول الله والذين معه، أي أبو بكر الصديق رضي الله عنه، أشداء على الكفار، أي عمر بن الخطاب رضي الله عنه، رحماء بينهم، أي عثمان بن عفان رضي الله عنه، تراهم ركعا سجدا، أي علي بن أبي طالب رضي الله عنه، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، أي عبد الرحمن بن عوف وسعد بن أبي وقاص رضي الله عنهما، ذلك مثلهم في التوراة. عباد الله، هكذا عن ابن عباس رضي الله عنه، إلا أنه فسر قوله تعالى: يبتغون فضلا من الله ورضوانا بطلحة والزبير، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، بعبد الرحمن بن عوف وسعد بن أبي وقاص وأبي عبيدة بن الجراح، مثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره بأبي بكر فاستغلظه بعمر فاستوى على سوقه بعثمان، يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار بعلي. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات بجميع أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في شأنهم: أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم. قال الله تبارك وتعالى في شأنهم: أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم الغالبون، ألا إن حزب الله هم المفلحون. اللهم ارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر. وقوموا لله قانتين.